المقابلة لازم ندخلوا باش نربحوا، ماشي باش نلعبوا ولا، parce que ال terrain هذاك ما يساعدناش. لازم نديروا اللي علينا كاع باش نقعدوا في la première place. ما عندناش حتى افضليه، même حنا نلعبوا à l'extérieur، mais bon حنا دوكا ما يهمناش بجاية ولا الشلف ولا ما باليش. المهم حنا نشوفوا حنا واش نديروا، اللي حنا نربحوا ما نحوسش les équipes الاخرين. حنا كي نربحوا هذاك هو الصح، les équipes الاخرين ما يربحوا ولا يخسروا ما على بالناش بها، parce que كي تكون تايق في الامكانيات تاع l'équipe ديالك ما على بالكش ب les équipes الاخرين. الهدف تاع الادارة مع الاول كان تصدرنا مع الادارة هو هدف الصعود. العام اللي فات لعبنا الصعود حتى ال dernier match وما طلعناش. هذا العام ان شاء الله نلعبوها à fond باش نطلعوا نحققوا هذا العام ان شاء الله.